وذكر حجاج بغداد خبر وفاة الشاعرة فضل جارية الخليفة المتوكل العباسي، كانت من مولدات اليمامة، لم يكن في زمنها امرأة أفصح منها ولا أشعر. من أخبارها أنه أنشدها يوما الشاعر علي بن الجهم: لاذ بها يشتكي إليها فلم يجد عندها ملاذا، فقال لها المتوكل: أجيزي. فقالت: ولم يزل ضارعا إليها تهطل أجفانه رذاذا. فعاتبوه فزاد عشقا فمات وجدا فكان ماذا؟